السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، يكون جاز عليكم رمضان بالصحة والهنا، والعيد جاز عليكم بالصحة والهنا. نقول لكم صحة رمضانكم، يعني متأخر، وصحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، نعاد عليكم الصحة والعافية، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال بإذن الله تعالى. انا يعني عندي بزاف ما شاركت معكم فيديوهات، وعندي بزاف ما شاركت معكم يعني كيفاش جاز عليا يعني رمضان والعيد. هنا هذا مقتطفات من رمضان، حبيت نشارك شوية معكم قبل ما نشارك باذن الله الفيديو تاع العيد. الله غالب والله يعني كنت مشغولة بزاف، وهذا العام شغل جاز يجري، وهذا العام شفتو بلي مانيش نهبط فيديوهات. بالك من العيد الكبير تاع العام اللي فات ما زدتش هبطت فيديوهات، يعني تقريبا واحد 9 شهور، قريب 10 شهور بالك هكذاك ما حطيتش فيديوهات. حبيت نطلع عليكم يا لو كان فيديو قصير نشاركو معاكم، نشارك مقتطفات من رمضان هذا. من يعني شاركت مقتطفات من كل خطره، شاركت لكم مقتطفات باش قدرت ندير لكم فيديو هكذا قصير، رغم انه فيديو قصير ولا غير يعني تعبني شوية. هذا يا مطلوع تاع ماما الذي لا يعلى عليه، يجي خفيف وتاع السميد وحده ما شاء الله يجي. وهنايا كنت درت شوية بريوش، حبيت نشاركو معاكم. يعني هنا كيما طبعا ما ديروش هذا ال plat كيما حطيت فيه. قلت لكم ما ديروش على ال plat كيما حطيت فيه، على بيهم خفيف خفيف هاد البريوش ما شاء الله من الداخل وطايب ويجي هبل. اذا حبيتوا الوصفة قولوا لي، قولوا كيفاش جوزتوا رمضان، كيفاش جوزتوا العيد، كيف باذن الله هاد الايامات نزيد نحط لكم فيديو العيد باذن الله تعالى. انا ما ديروش هاد المغرفه تعاودوا تقاسوها برك، ولما اللي ما يخلصوش ما يخلصوش ما يخلصوش، مهما درنا لهم ما يخلص.